لان كاين عده وسائل ديال محاربة الفساد، وعندنا وكالة خاصة اللي تتقوم بذلك. ولكن هذا ما تعنيش بان ما وقف الفساد، لا، الفساد كاين، وما تعنيش بان ما تزادش الفساد، زاد الفساد، زاد الفساد. علاش؟ وقلت وكلكم، لان عندنا مشكل ديال القيم، المشكل الحقيقي ديال البلاد، وهو انه هذاك السيد اللي تيترشى واللي تيشري الطوموبيل وتيشري الدار مزيانه هو اللي مزيان، وهذاك اللي معقول هو اللي ما فاهم والو ومضيع عائلته. هذا هو الواقع ديال البلاد، تغيرات القيم في هذه البلاد، هذا هو المشكل الحقيقي اللي تنتكلموا عليه. وبالتالي اليوم الا بغينا التخليق راه تنطلقوا من القيم، لان القيم هي اللي تتجعل انه المواطن والمواطنه كيفما كانت، لان كاين رشوة كذلك عند النساء، ونقولوها انه اليوم مع الاسف نقولوا بان اليوم من الضروري اننا نراجعوا القيم ديالنا ونمشيو في اطار القيم ديال ديننا الحنيف، ونعملوا كذلك باش نفهموا، وهذا هو الدور ديالنا، وهذا عندكم الحق كلنا خصنا نشتغلوا فيه، باش انه النماذج الناجحة الاخلاقية هي اللي نبرزو، هي اللي نبرزو. هذاك اللي هو مدار.